يلا نعمل الفلتر بتاع الاكل ده. الملوخيه، الملوخيه المعفنه دي. بس هي لو الملوخيه دي لا انا ما بحبهاش، بس لو اللي هي كده بتاعتنا دي تمام انا بحبها، فهحط الملوخيه واحد بس بتاعتنا. الشكشوكه بحبها قوي. 3. ده ايه؟ 2. فتة بحبها. 4. مش بحب اكله من البيت، بحب اكله من بره. ورق عنب بحبه برضو بس خليه في النص كده. بحبها قوي. يا لهوي، يا نهار الكالوريز. ماليش تقول على الطعمية، بحب الفول اكتر من الطعمية. انا اشطر واحدة بتعمل رز بلبن، اوحش حاجة في الذرة البتاع اللي بيعمله ده. حواوشي 8 ده والله بحب الاكل كله، مش عارفة ليه مش عارفة.